هيفا، ظهرت مؤخرا شخصية اسمها هيفا ماجيك المهووسة بهيفا وهبي، وهو الشاب متحول جنسيا يلي تخلى عن هويته الحقيقية وتحول إلى نسخة منك. هل بيزعجوك هالشخصيات حقيقة أو بيرضوا غرورك كفنانة بعدها مؤثرة هالقد بجمهورها وبعدها هالقد مثيرة للجدل؟ بصراحة أول شيء هذا الموضوع أنا يمكن عندي رأي فيه شخصي. هيدي حرية شخصية، وهدول الأشخاص عم بيعبروا عن شيء اللي بحبوه. نعم. فيا ريت العالم تتركهم بحالهم. نعم. plus إنه حبا بهيفا كشكل أو كفنانة هذه شغلة بتسعدني. وأنا ضد الأشخاص اللي بيقعدوا بيحكموا على الآخرين، لأنه ما حدا بظروف حدا، يعني ما حدا بمحل حدا. فكل واحد عنده ظروفه، وكل واحد عنده إذا هذا هو الشيء.